في مجال بس تكون عازمني على أكل الباب اللي جوا ينفتح مرة واحدة بس، لأن كل ما تفتح الباب بلتفت بفكر اجى الأكل، فبموت من الجوع واني انطرك. كل شوي تفتح الباب دور جايب مي، ترد تفتح الباب برد نلتفت نقطع السوالف، بنفكر بتطلع جايب نفاضات دخان، برد نلتفت تفتح الباب برد. شو بتسوي إذا بتجاكرنا مجاكرة يعني؟ أول مرة بنلتفت بنرجع بدنا نكمل السلافة اللي كنا نسولف فيها بننساها. الناس تصير تقول هذا كذاب، يا أخي مو كذاب بس هبلني هو فايت طالع. كل شوي بقول اجى الأكل. تلتفت هيك مرات بفتح الباب بتقولها فوت ابنه، قال فوت سلم على عمامك، جيب ابنك ترى تشمه بس، تشمه مشان الله، أكيد كان بالمطبخ بدي أشم ريحة الأكل بس. شو رايك أتغدى لك ابنك أكله؟ وك يا زلمة ليش كل شوي بتفتح الباب؟ بتفتح الباب مرة واحدة بس وقت بدك تجيب كل الأغراض سوا. 6000 مرة فتحت الباب موتتني، كل شوي بنقز بتلفت، وكل شوي بقول الله الله بدي اقول الله حيو، انت الله حيك ولا الله لا يحييك ان شاء الله.